بسم الله، اللهم صل وسلم وبارك عليك يا حبيبي يا رسول الله. تعالوا شوفوا بقى اتغدينا ايه النهارده. الولاد جم عندي، انا مش بعمل، يعني انا بحب الاكل الناشف ده يا جماعه، ما بحبش المسبكات والطبيخ والحاجات دي. عملنا ممبار. انا ما كنتش اصور، بس قلت بقى اصور معاكم لان انا ما عملتش ممبار غير مره واحده على القناه. وطبعا كل مره بنجدد في الاكل بتاعنا وكده. لا اله الا الله، لا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم. بس اللي معايا بصلتين كده وفص توم. واختي ام عز بتقولي ما تحطيش توم في المحشي. يا ام عز شوفي الفيديو، ام عز كنت تعالي شوفي الممبار زي العسل. هي مش بتحب التوم في المحشي، وانا بحط فص توم كده. انا بدبل البصل بس، انا ما بحبش احمر وكده البصل خلاص، يعني ما عادش زي الاول. بدبل البصلايه كده تتبيله بس، واحط عليها فص التوم، واحط عليها التوابل تاخد التشويحه ايه مع البصله. لما بتتشوح التوابل مع البصلة بيطلع ريحتها وتخلي ريحة ليها ايه جميل. التسبيكة بتاعتها يعني جميل. لا اله الا الله، لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. عامله لكم في الحلل الألمونيا اهي بتاعت زمان عشان الأكل يبقى حلو على أساس إن الجرانيت مش بتطلع فيها حلو بس السباكة اهي. وهحط الرز. أنا معايا كيلو ممبار يا جماعة. كيلو ممبار بياخد كيلو إلا ربع رز. الكيلو الممبار اللي هو الممبار البلدي الرفنع بياخد رفيع، بياخد كيلو إلا ربع رز. هتعملي بقى اكتر كمية اكتر ضعف. انا ما عملتش غير كيلو ممبار. انا ما صورتش الكفتة على فكرة، دي كفتة رز. وانا عاملة كفتة الرز معاكم مرتين، ودي خضرة كانت مفرزة معايا، فضلت مستنية الراجل بتاع الخضرة بيعدي كل يوم الساعة 1 لما بعوز الحاجة مش بلاقيها. والله بجد الحمد لله على كل حال. والممبار طبعا كنت غسلاه ومنضفاه ومقطعاه حتت صغيرة. وام ملك قاعدة تحشي اهي وانا بصورها. واقطع الممبار حتت صغيرة، وطبعا غسلاه بالليمون وبالخل والدقيق وما ادراك، وحط معلقة طحينة يتظبط مية مية ما شاء الله يعني. وتقطعيه حتت صغيرة صوابع على قد ما هتعمليه. بصوا عشان ينزل المية يتقفل من هنا ومن هنا، وتطلعيه مريح جدا وهتشوفي معاكي احسن ما تعمليه وكده وتقطعي بعد ما يستوي هيتعبك. اه نوريكم بس كده صباعين تحشي ازاي. بسم الله ما شاء الله، في ثواني تحشيه. لما تقطعيه صغير كده في ثواني تحشيه بالخلطة الجميلة دي. وطبعا حطينا فيه بهارات وشطة وفلفل وكزبرة وكمون. ده طبعا توابل المحشي. والملح طبعا ظبط ملحك زي ما انت عايز. هي قاعدة ام مالك تحشي على الترابيزة، وهيجي مالك دلوقتي يخرب الدنيا ربنا يهديه يا رب. هبصوا اه هحط العلبة بتاع النعناع. قلت لها كفاية عليكي كده. ودي المية بتغلي، فيها ورق لورا وفيها حبهان وفيها فلفل اسود. بس كفاية عليه كده، ياخد بس النكهة بتاع وحاطة طبعا خل، حبة خل في المية يا جماعة. بصوا بوريكم أول ما نزل قفل من هنا ومن هنا ازاي. وتحطي في سليق اللحمة وفي أي حاجة حبة خل. في الألمونيا، الألمونيا بتاعتك تفضل بيضة زي ما هي. دي معلومة برضو. بس الممبار بصوا السلقة وطلع عامل ازاي، واحدة بواحدة ازاي ما شاء الله. طبعا العيال اللي كانوا عندي اليوم ده إسلام وممالك، وألف هنا وشفا ليهم. أنا بعمل الأكل الحلو وهما بيجوا عندي، عشان كده بيملوا عليا الدنيا. ربنا ما يحرمكم من ولادكم يا رب. وكده انا بحمر لان هم هيتغدوا. بحمر انا عملت نص كيلو بس، يعني عملت نص الكمية على قد اللي هياكل. فاهمين؟ الممبار ما يتعملش ويتاكل الا هو سخن. اهو بصوا، انا عملت كده على قد ما هم هياكلوا. وعملت كفتة رز بس ما صورتهاش. عاملة كفتة الرز مرتين وعلى طريقتين مختلفين. لو عايزة تخشي خشي شوفي الفيديو. والمرة دي انا ما سويتهاش في الصلصة. انا حطيتها راحه في الصينيه، وحطيت عليها كبشه الصلصه وحطيتها في الفرن. لان انا ما بحبش الصلصه، ما بحبش اكلها، بحب اكل حاجه ناشفه. وطلعت بسم الله ما شاء الله، شربت كبشه الصلصه وطلعت الله اكبر بجد. يعني عامله ربع كيلو برضو لحمه مفرومه وربع كيلو رز عليها كده. لو عايزه تخشي تشوفي الفيديو خشي شوفيه على كفته الرز. انا عاملاها مرتين في القناه، بس انا وريتها لكم وهي جاهزه كده يعني.
كده بدأ يتحمر اهو الممبار. وألف هنا وشفا للأكل، والبنات الصغيرة اللي ما يعرفش يعرف. أنا والله العظيم بنتي عايشة معايا والحمد لله والشكر لله، الواحد على قد ما بيقدر يعني بيعمل، ومع ذلك كل حاجة تسألني في التليفون ماما أعمل كذا ماما، فيتعلموا يعني هي أكلت إن ما بتحبش كفتة الرز المدمعة دي خالص، أكلتها النهاردة تقول لي ماما جميلة خالص، عايزة أعملها زي ما أنت عملتيها. طب ما هي بس ما بلاش تحطيها في الصلصة وحطيها في الفرن بكبشة صلصة هتستوي. عجبتها وهي ناشفة كده، فجربوا. بصوا كده خلصنا وكده ايه، هنعمل طحينة. وانا مش بعمل الطحينة، اللي بيعملها جوز بنتي ابو مالك، قال لي يا ماما نعمل طحينة بتاع ده اسمها ايه، سلطة طحينة. قلت لهم طب صوروها، لان هو بيعملها بالزبادي، حط معلقتين طحينة ومعلقة خل، حبة خل وكوباية زبادي. والاكل الناشف ده لازم سلطة بلدي وسلطة طحينة جنبيه عشان تعرفي تاكلي. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يا جماعة أنا بعمل حاجات صغيرة وقليلة وعلى قدينا، والأكل ما شاء الله زي الفل، فما تجافيش على حاجة. يعني أنا يعني قلت كيلو الممبار مثلا مش هيكفي، والله العظيم أنا حمرت له نصه، وعملت ربع كيلو كفتة، بس ربع كيلو لحمة مفرومة عليها ربع كيلو رز مطحون، وما شاء الله الأكل نصه قاعد ونصه ما شاء الله، يعني الحمد لله البركة من عند ربنا. بس وحط مية سخنة عشان خاطر تفك، وحبة كزبرة ناشفة وحبة ملح وفصين توم، ومظبط الدنيا كده. وشكرا يا ابو ملك على سلطة الطحينة اللي انت عملتها. هو اللي قال اعملها، بس هي اللي بتعملها ام ملك على فكرة، عشان انا كنت في المطبخ بحمر الممبار ما شفتش هما بيعملوا ايه. ايوه ام ملك اللي بتعملها. ايوه هو قال لها انا اصورك وانت اعمليها، عشان هي فكرته يعني فكرة سلطة الطحينة بتاعته. قلت له كل حاجة ايه واعمل يلا. قال لها تعالى اصورك، وهو اللي بيعمل وهي اللي بتعمل. ربنا يا رب يخلي لكم اولادكم يا رب، وبسم الله ما شاء الله. يعني الاكل كان جميل والحمد لله والشكر لله على نعم ربنا علينا لا تعد ولا تحصى. والله الحمد لله. حطيناه في طبق التقديم اهو. برضه قال لي حط كزبره ناشفه حبه رشه كده صغيره ورشه شطه صغيره. طب انا ليه ما اعرفش. وحبه بقدونس من فوق للمنظر يعني. والكفته اللي هي يا جماعه بقول لكم كفته رز اهي بسم الله ما شاء الله، طالعة حكاية. جربوا كفتة الرز كده، وعلى كده هصورها لكم واعملها لكم ان شاء الله. عملنا كفتة رز وممبار وسلطة، وألف هنا وشفا للأكل. وحطوا لايك لأم أحمد، وبالله عليكم بالله عليكم تشوفوا الفيديو. حبايبي شكرا تسلموني، ألف شكر ليكم اخواتي وحبايبي وولادي.